أنا أشهد بالله هو الواحد حقا. أنا أشهد بالأحمد بالله تعالى. أنا أشهد بالأحمد بالله تعالى. الحمد لمن قدر خيرا وخبالا، والشكر لمن صور حسنا وجمالا. رب أحد خالق خلق وقديم، ذاتا وصفاتا فله العز كمالا، عز كمالا. حي ومريد وسميع وبصير، والقادر قيوم هو الله تعالى. والقادر قيوم هو الله تعالى. الحمد لمن قدر خيرا وخبرا.